ايا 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 من ما عرفتش قيمتي علاه تبكي قدام تصويرتي. يا وعرم دابا ينجم انا par exemple كيما نقولوا طارق ولا انسان اي حد يعطيني اغنية، نجم كلمة ما تعجبنيش انا نبدلها. انت تبدلها. parce que j'ai l'expérience، قال voilà هذه ما تعجب كلمة قلعها، شو ولا نقعد نخدم. Je t'écris d'un cœur brisé, d'un cœur qui t'aime malgré tout, n'a pas pu te laisser et oublier les bons moments, les bons moments, d'un cœur qui a envie, envie de se reposer. عيشوا أجواء الفن الجزائري مع البرنامج الموسيقي جو ميوزيك لايف برعاية جيزي.